Alors, الشباب هنايا غادي نشوفوا la première partie في l'ensemble C ou bien l'ensemble des nombres complexes. Alors في هاد première partie غنهضروا على الفورم algébrique, الفورم trigonométrique, الموديول, l'argument et le conjugué. وباش نفهمو كتر غنشوفو هادشي هذا كامل في هاد l'exercice اللي عندنا هنايا. وفي هاد l'exercice عندنا on pose Z1 égale à moins 2 plus 2i racine de 3 et Z2 égale à moins i. Bon, نشوفو هنا كيف ما عطيني هنايا الفورم الجبريك، اوكي، واش نفهمو الفورم الجبريك. بون فوالا الفورم الجبريك ديالنا. واش يعني الفورم الجبريك؟ الفورم الجبريك هو Z نومبر كومبلكس appartient à C، نقدرو نكتبو على شكل A plus I B. A ou B sont des nombres réels, appartient à R. Ok. Alors, وهداك I هو اللي جديد عندنا في l'ensemble C, nombre imaginaire I carré égale à moins 1. Alors, forme algébrique dans C هو فاش تكون عندنا I وحدة على السطر. Très bien. Donc, il كان عندنا l'écriture ديالنا Z تتساوي لنا A plus IB par exemple divisé par C plus ID. هادي ماشي فورم الجبريك حيت عندنا جوج ديال لي. اوكي. الوغ في هاد الحالة هادي الفورم الجبريك هو يكون عندنا I وحدة على السطر. الوغ ce qui concerne الفورم trigonométrique. اوكي. الفورم تريغونومتريك هو لو نومبر كومبلكس ديالنا، اوكي، يتكتب لنا على هاد الشكل هذا. الوغ هو زد تيساوي لينا الموديول، حنا غنشوفو كيفاش نحسبو هاد الموديول هذا، اوكي، ملتيبليي باغ، اوكي، الكوسينوس ديال تيتا، هاد لونغل هادي تيتا هي لارغيمون ديالنا، بلس اي سينوس تيتا. أو بيان نقدرو نكتبو بهاد الشكل هذا بين جوج ديال الموقفات. Alors, module de Z, point virgule, θ. Bien sûr, modulo de pi. هاد l'écriture هادي تتسمى الموديول. اوكي. وهاد الموديول نقدرو نرمزو ليه بشكل ديال الفالور ابسولو ou bien petit r. والموديول toujours supérieur à 0. Alors, هنايا concernant θ هي l'argument de Z. Ok. L'argument de Z هي θ modulo 2π. Ok. Concernant des formes algébriques et les formes trigonométriques. غنحاولو نابليكيو هادشي هذا على Z1 et Z2. بعدا Z1 واش فورم الجبريك؟ وي فورم الجبريك. علاش؟ حيت عندنا I وحدة وعلى السطر. تري بيان. إلا شدينا هاد لو نومبر زد نقدرو نخرجو منو جوج ديال لي زانفورماسيون. لا بروميير لانفورماسيون الأولى هو لا بارتي ريال اللي هي موان دو، و تنرمزو ليها في نومبر كومبلكس R E de Z. R E de Z1 égale à moins 2 et l'imaginaire de Z1 égale à 2 racine de 3. Donc, car chaque nombre complexe كيف ما كان Z تتكون من la partie réelle ديالو plus I la partie imaginaire ديالو. اوكي. هذا هو الفورم عندنا الجبريك ديال النومبر كومبلكس. بغينا هنايا نخرجو الفورم تريغونومتريك. الوغ باش نخرج الفورم تريغونومتريك خاصني ضروري ولا بد ان يكون عندي pour la forme trigonométrique, voilà, forme trigonométrique, voilà,
خصنا جوج ديال لي زانفورماسيون. خصنا نحسبو الموديل هو الأولاني اللي هو في هاد الحالة هادي الكريتور ديالو موديل دو زد تيكون هو لا غاسين ديال لا بارتي ريال دو زد أو كاري اوكي بلوس ليماجينير دو زد تا هو أو كاري اوكي بلوس ليماجينير دو زد أو كاري. من بعد الموديل نقدرو نستنتجو لارغيمون دو زد اللي هو لارغ دو زد تساوي لنا لونغل تيتا موديلو دو بي. اوكي شباب، دابا كيفاش نجاوبو على هادي؟ حيت غنصايبو الفورم تريغونوميتريك ديال زد ان او زد دو. دونك نشوفو تري بيان. بيان نصايبو الفورم تريغونوميتريك. الوغ ليكزومبل الأول قلنا هو زد ان. هاد زد ان تكتب على شكل موان دو بليس دو اي راسين دو تخوا. لا بروميير بارتي خصنا نحسبو الموديل دو زد ان. هاد الموديل دو زد ان هو لا راسين ديال لا بارتي ريال أو كاري بليس لا بارتي ايماجينير أو كاري. لا بارتي ريال أو كاري في هاد لو كا هادا لا بارتي ريال ديالنا راه هي هادي هي لا بارتي ريال. لا بارتي ايماجينير هي هادي سوف اي، حيت البارتي ايماجينير هو العدد اللي حدا اي، النومبر اللي حدا اي، شي كيعزلت اي هنايا. دونك الا بغينا نصايبو النومبر كومبلكس ديالنا نصايبو لي فورم تريغونوميتريك ديال الفورم تريغونوميتريك ونكالكوليو الموديل ديالنا. دونك راه هي موان دو au carré plus 2 racines de 3 au carré. Alors, في الحالة هادي هي la racine moins 2 au carré غتكون هي 4 et 2 racines de 3 غتكون عندنا هي 4 fois 3 هي 12. Alors la sommation du 2 c'est la racine de 16 la racine de 16 égale à 4. دابا شنو ديفينينا؟ ديفينينا في هادشي كامل que le module de Z1 اوكي شباب تساوي لنا 4. اوكي دابا كيفاش نصايبو لارغيمون باش نكملو الفورم تريغونوميتريك ديالنا؟ الوغ لارغيمون ديالنا تنشدو لو نومبر كومبلكس اللي حنا غنديرو ليه فورم تريغونوميتريك ديالنا اللي هو موان 2 بلس 2 اي راسين دو 3. من بعدها اوتوماتيكمون تنفاكتوريزي بالموديل، تنعمل بالموديل. الوغ بلاص ما نقلب واش عندي هنايا واحد النومبر 4 كومان اونتر لا بارتي ريال و لا بارتي ايماجينير باش نعمل، غادي ندير 4 اللي هو الموديل ونفاكتوريزي ونشد لي دو لا بارتي ريال نقسمها على 4 ونزيد عليها اي لا بارتي ايماجينير اللي هي 2 راسين دو 3 اوكي حتى هي نقسمها على 4. وفي هاد الحالة هادي غتعطيني 4 4 فاكتور moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2. اوكي دابا بغينا نلقاو لارغيمون ديالنا، خص ضروري باش تلقى لارغيمون خاصك ضروري دير ليكريتور ديالنا بهاد لا فورم. دونك خصها تكون هي الموديل كوسينوس ديال لارغيمون بلس اي سينوس ديال لارغيمون ديالنا. دونك خصنا نجبدو الكوس ونجبدو السين. الوغ ديما الكوسينوس عندو علاقة بلا بارتي ريال وديما السينوس عندو علاقة بلا بارتي ايماجينير. تري بيان. الوغ لا بارتي ريال ديالنا هي ان دومي خصنا نجبدو منها الكوس، et la partie imaginaire ديالنا في هاد الحالة هادي هي راسين دو 3 sur 2. دونك في هاد الحالة غندير لنا 4 فاكتور شكون الكوسينوس اللي تعطينا ان دومي هو بي سور 3. دونك ندير هنايا كوسينوس الموا يبقى على برا بي سور 3 بلس اي اوكي راسين دو 3 سور 2 هي لا بارتي اللي عندها ليماجينير عنده علاقة بالسينوس. دونك ليماجينير ديالنا اللي هو راسين دو 3 سور 2 هو السينوس ديال بي سور 3. الوغ دون سو كا
واش عندنا الفورم الجبريك، واش عندنا الفورم تريغونومتريك، واش عندنا الفورم تريغونومتريك باردون شباب، واش عندنا الفورم تريغونومتريك اكزاكت؟ لا. باش تكون فورم تريغونومتريك خاص الكوسينوس هنايا يكون بوزيتيف، نعطيوه مع هنايا، وهنايا يكون بوزيتيف. ثاني حاجة خاص تكون عندنا الميم أونغل بي سور 3 بي سور 3. حنا عندنا الميم أونغل بي سور 3 بي سور 3، ولكن الكوس عنده لو سين موان، خصو يكون بوزيتيف، ما يكونش عندنا الموان هنايا، يكون عندك هنايا بلوس، يكون عندك حتى هنايا بلوس. وبيان سور الموديل تا هو غادي يكون بوزيتيف، اما الموديل ما غيكون نيجاتيف لأنه تيعتبر لنا المسافة ديستونس. ألوغ كيفاش نحيدو هاد الموان اللي عندنا ديال الكوس؟ باش نحيدو هاد الموان ديال الكوس غنشوفو ليكريتور ديالنا. حنا عارفين بأن موان كوسينوس إكس نقدرو نكتبوها على شكل دو فورم، هي كوسينوس بي موان إكس، أو بيان موان كوسينوس إكس نقدرو نكتبوها على شكل كوسينوس بي بلس إكس. خصنا نشوازيو ما بين هاد الجوج. شكون اللي يخلينا نختارو ما بين هاد الجوج؟ هو السينوس، حيت حنا عارفين بأن سينوس إكس إيكال سينوس ديال بي موان إكس et moins sinus x, ok, égale sinus ديال p plus x. هادو لي بروبريتي تريغونومتريك خصكم تكونوا حافظينهم الشباب. الوغ كيفاش غنختار انا الى وحده فيهم غنخدم بالنسبه للكوس؟ الكوس عنده جوج بحال بحال، انه لكن الموان عنده جوج ديال الاختيارات، يا بي موان يا بي بلس. ولكن تلاحظوا بان الكوس عنده لو سين موان، ولكن السينوس عنده لو سين بلس، حيت هنا عندنا كوفيسيون ديال السينوس عندنا بوزيتيف. تري بيان. دونك غنشوفو فين يجيو تشاركو بجوج سينوس والكوس، تيتشاركو بجوج في بي موان اكس، حيت بي موان اكس غتريبوندي على لو سين موان ديال الكوس، البوزوان ديالنا هو انه يتحيد. وبالنسبه للسينوس عندنا بوزيتيف سا شونج غيان، باسكو سينوس ديال بي موان اكس ايكال سينوس اكس. وفي هاد الكا هذا غادي نديرو كوسينوس موان كوس بي سور 3، دونك هي كوسينوس ديال بي موان بي سور 3 plus I sinus ديال P moins P sur 3. Ok, donc هنايا الفورم تريغونومتريك ديال Z1 هي 4. الكوسينوس إلا درنا الدينوميناتور كومان هي 2P sur 3 plus I sinus ديال 2P sur 3. Très bien. دابا واش هادي فورم تريغونومتريك؟ وي، حيت احترمتنا الشروط كاملين. الشرط الأول الموديل بوزيتيف، كوشيناه بيان. كويفيسيون ديال الكوسينوس بوزيتيف، وي. الكوفيسيون هنايا ديال السينوس بوزيتيف، وي. عندنا الميم أونغل، وي. دونك هادي راها فورم تريغونومتريك، ونقدرو نكتبوها على هاد الشكل هذا اللي هو الموديل اوكي دو بي سور 3 موديلو دو بي. حنا صايبنا زد 1، نصايبو زد 2. الوغ شحال تساوي اصلا زد 2؟ زد 2 في هاد ليكزارسيس خديناها هي 1 موان اي، دونك هادي هي زد 2 1 موان اي. تري بيان، نصايبو زد 2 1 موان اي. الوغ ونصايبو لها حتى هي الفورم تريغونومتريك ديالها زد 2 ايكال 1 موان اي. الوغ باش نصايبو الفورم تريغونومتريك خصنا الموديل، دونك الموديل ديالها، الموديل ديال زد 2 هو لا راسين ديال لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينار او كاري. لا بارتي ريال هي واحد، اوكي ها هي 1 او كاري. لا بارتي ايماجينار هو الكويفيسيون دو اي، العدد اللي كاين حدا اي اللي هو موان 1. وفي هاد الحالة هادي غتكون عندنا موان 1 او كاري، غتولي عندنا هي لا راسين دو 2. دونك الموديل ديالنا هو راسين دو 2. الوغ بقى لنا نديتيرمينيو لارغيمون باش نوصلو للفورم تريغونومتريك. دونك خصنا لارغيمون دو زد 2 اللي هو في هاد الكا هدا هو هاديك تيتا موديلو دو بي، خصنا نلقاوها. دونك خصني نكتب زد 2 على هاد لا فورم هادي، دونك خصني نكتب زد 2 على هاد الشكل، على الموديل دو زد كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا باش نخرج لارغيمون ديالي. الوغ نكتبو الموديل دو زد باش كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا فورم تريغونومتريك. دونك غنشد النومبر كومبلكس ديالنا هو 1 موان اي، وغنفاكتوريزي بالغاسين دو 2. سي جو فاكتوريز باغ راسين دو 2 شاش بقى لنا
1 sur racine de 2 moins 1 sur racine de 2 قلت لكم سميتو la partie réelle نقسموها على الموديول et la partie imaginaire تنقسموها على الموديول. كاينه نوتر فيديو تيكسبليكي علاش نفاكتوريزيو الموديل، كاينه توتين ديفينيسيون تاع تيوريم اللي خدامين عليه باش نقدروا نديفيزيو على هادي. كار الكوسينوس عنده واحد لا ليزون بينو وبين الموديول فاش نديرو الروبير هنايا دون ان بلان كومبلكس تنقدروا نعرفوا شنو المعنى ديال الموديل شنو المعنى ديال الارغيومون. شوفوا لي فيديو ديال السي كونسيرنون الموديل فورم تريغونوميتريك اي الفورم الجبريك. الوغ نكملوا هنايا 1 sur racine de 2. دونك شكون هو الكوسينوس؟ سيتينا 1 sur racine de 2. دونك هادي دونك خصها تبان لكم دونك دائما خصها تبان لك بان 1 sur racine de 2 نقدر نكتبها على شكل racine de 2 sur 2 en multipliant racine de 2 الفوق و racine de 2 لتحت. اوكي بحال فاش نديرو في لي ليميت بارفوا كنا تنتلاقاو ب 1 sur racine de x وكنا تنقولوا راه هي racine de x sur x بليتو racine de x sur x تولي عندنا 1 sur x 1 sur racine de x. دونك هاد ليغاليتي هادي نقدر نستعملها. الوغ هاد الشيء هذا شنو تيعني؟ تيعني بان racine de 2 نقدر نكتبها على شكل racine de 2 sur 2 moins i racine de 2 sur 2 سبقت i حيت هنا كاينه غير ملتيبليكاسيون درت i الاولى الثانيه ما كاينش اشكال. وتنبدا نقول بويسكو الكوسينوس عنده علاقه بلا بارتي ريال. اوكي دابا حنا نهضروا على هاد لا بارتي ريال وهاد لا بارتي ريال اللي عندنا هنايا عندها علاقه بالكوسينوس ديال تيتا. اوكي وهنايا عندنا لا بارتي ايماجينير اللي هي سينوس تيتا. تري بيان دونك هنا كوس تيتا وهنا شنو سينوس تيتا. في هاد الحاله هادي اوكي شنو هو الكوسينوس اللي تيعطينا راسين دو 2 سور 2؟ الكوسينوس اللي تيعطينا راسين دو 2 سور 2 راه الشباب هو بي سور 4. دونك هنايا راسين دو 2 كوس بي سور 4 plus i sinus p sur 4. عندنا لو موان هنا وي عندنا لو موان sinus p sur 4. دابا واش هادي فورم تريغونوميتريك؟ لا. علاش ماشي فورم تريغونوميتريك؟ حيت باش تكون عندنا فورم تريغونوميتريك خص يكون هذا بوزيتيف وفي هاد الحالة هادي عندنا إشكال هنايا. اوكي عندنا مشكل هنايا بوزيتيف عندنا الميم أونغل اوكي ولكن عندنا هنايا هنا عندنا اصلا بوزيتيف تري بيان دونك هذاك واش هنا ولكن عندنا المشكل مع من مع السينوس. تري بيان خصني نكون عارف قلنا لي بروبريتي ديال السينوس وديال الكوس. الوغ حنا عارفين بان الا كان الموان قدام السينوس وبيسكو السينوس فونكسيون امبير نقدروا نكتبوها على شكل سينوس ديال موان اكس. اوكي دونك موان سينوس اكس يقال سينوس موان اكس. او ميم بالنسبه للكوسينوس ديال موان اكس راه هي كوس اكس لاحظتوا. دونك هادشي اللي عندنا هنايا عندنا السينوس نيجاتيف والكوسينوس بوزيتيف. الا كان السينوس نيجاتيف وكوسينوس بوزيتيف نقدروا نحولوهم جوج هو السينوس ديال موان اكس موان اكس. وفي هاد الحاله هادي غتولي هي راسين دو 2 كوسينوس اوكي موان بي سور 4 بلس اي سينوس موان بي سور 4. ونقدروا نكتبوها زد بهاد لا فورم هي راسين دو 2 موان بي سور 4 اوكي موديلو دو بي. الوغ صايبنا الفورم تريغونوميتريك ديال زد 1 و زد 2. دونك زد 1 منساوش عندنا هي 2 بي سور 3 الموديل هو 4 لارغيومون اوكي و زد 2 هي راسين دو 2 موان بي سور 4. دونك من هنايا نديرو البيلون ديالنا. دونك الفورم تريغونوميتريك ديالنا عندنا زد 1 نقدرو نكتبوها على شكل الموديول اللي هو 4 وعندنا 2 بي سور 3 اوكي و زد 2 اللي عندنا الموديول اللي هو راسين دو 2 اي لارغيومون هو موان بي سور 4. الوغ جوجهم موديلو دو بي. اوكي تري بيان. دابا ندوزو لي زوبيراسيون على هاد لي دو فورم. يعني غنحاولو نشوفو لا ملتيبليكاسيون ديال زد 1 مع زد 2
و la sommation bien la sommation ما influencer والو ولكن غادي نديرو la multiplication نديرو الquotient الpuissance وقبل ما هادشي هذا ندير واحد الرابيل ديال لي بروبريتي. الوغ هنا نشوفو كوم غومارك اوكي إلا كان عندك جوج ديال لي نومبر كومبلكس لو بروميي بحال لوكا ديالنا عندو الموديول ديالو اللي هو R1 نحاول نستعمل النوطاسيون ديالنا وعندو لارغيمون ديالو اللي هو تيتا 1 موديلو دو بي و Z2 اللي عندنا الموديول ديالو هو R2 و لارغيمون ديالو هو تيتا 2 موديلو دو بي. إلا درنا Z1 فوا Z2 ملتيبليكاسيون لي موديول تياخدو ميم اوبيراسيون كانت ملتيبليكاسيون تنديرو ملتيبليكاسيون كانت الكوسيون يعني غندير الكوسيون كان عندنا سميتو بويسونس ياخد البويسونس دونك هنا بويسكو عندي Z1 فوا Z2 الموديول نفس لوبيراسيون R1 فوا R2 دونك الموديول ديال هاد النومبر كومبلكس جديد يجي تكون ملتيبليكاسيون ديال دو نومبر كومبلكس نقدر نكتبو على شكل R1 فوا R2 بوان فيرغول لارغيمون الشباب تياخد الكاركتير ديال الالان لوغاريتم حيت هانتوما لارغيمون ديال A فوا B اوكي ملتيبليكاسيون هو لارغيمون ديال A بلس لارغيمون ديال B الميم كاركتير. لاحظوا معايا لارغيمون ديال A sur B راه هو لارغيمون ديال A موان لارغيمون ديال B اوكي دو ميم لارغيمون ديال واحد لو نومبر A على بويسونس n غنلقاوها هي n ارغيمون دو A اوكي وهنايا غنشوفو لوبيراسيون ديالنا بويسكو عندي Z1 فوا Z2 هي R1 فوا R2 مي تيتا 1 و تيتا 2 غتولي سوماسيون بحال عندنا بالنسبة للوغاريتم حيت هذا لارغيمون ديال Z1 وهذا لارغيمون ديال Z2 موديلو دو بي. إلا شدينا Z1 ودرنا لها ديفيزيون بار Z2 نفس لوبيراسيون عندنا غتبقى عندنا هنايا بالنسبة ل R1 سور R2 قسمنا Z1 على Z2 نقسمو R1 على R2 وبالنسبة للارغيمون العكس هي لارغيمون ديال تيتا ديال Z1 موان لارغيمون ديال Z2 موديلو دو بي. اوكي شباب تري بيان بقات لنا البويسونس غناخد مثلا Z1 ونديرها على بويسونس M اوكي عندنا هي R1 تيتا 1 على بويسونس M وكيف ما قلت لكم قبيلات اي حاجه تتابليكا على زد تتابليكا على الموديل دونك الموديل لو ميم غيبقى هو R1 على بويسونس M كانت عندنا 2 مي البويسونس تولي كوفيسيون بالنسبه للارغيمون بهذا الشكل هذا M تيتا موديلو دو بي. نشدو هادشي هذا نابليكيوه استغفر الله العظيم نابليكيو على ليكزارسيس اللي عندنا دونك شنو تولي عندنا العمليه عندنا قلنا Z1 تتساوي لينا اوكي 4 2 بي sur 3 عندنا Z2 تتساوي لينا racine de 2 moins P sur 4 غنديرو Z1 فوا Z2 Z1 multiplié par Z2 في الحالة هادي راه هي 4 fois racine de 2 حيت عندنا multiplication concernant l'argument غنديرو la sommation donc 2pi sur 3 moins حيت la sommation هنايا pi sur 4 modulo 2pi نديرو الدينوميناتور كومون بالنسبة للارغيمون عندنا 4 racine de 2 اوكي وهنا إلا شدينا الدينوميناتور ديالنا يكون عندنا هو 12 غتولي عندنا هي 8pi moins 3pi اوكي اللي هي 5pi sur 12 دونك الموديل ديالنا 4 racine de 2 multiplication هنا نحيدو باش ميبقاش بحال بوان فيرغول الوغ racine de 2 مي l'argument ديال هادي هي 5pi sur 12 modulo 2pi اوكي غنديرو Z1 sur Z2 اوكي Z1 divisé par Z2 normalement alors غتولي عندنا هي
الفورم تريغونوميتريك ديال زد ان اللي هي 2 بي سور 3 و الفورم تريغونوميتريك ديال زد 2 اوكي اللي هي راسين دو 2 موان بي سور 4. واش قلنا في لوبيراسيون؟ الموديل تياخد نفس لوبيراسيون، الموديل نقسموه على الموديل شنو يولي عندنا؟ غتولي عندنا 4 سور راسين دو 2 وهادي تولي عندنا سوماسيون 2 بي سور 3 الموان من الموان تولي عندنا بلس بي سور 4 موديلو 2 بي. وفي هاد الحالة هادي 4 سور راسين دو 2 هي 2 سور بون خليو لا ماشي 2 سور راسين دو 2 نخليو هكا اوكي 4 سور راسين دو 2 نضرب جوج غتولي عندنا هي 4 راسين دو 2 سور 2 دونك وهنايا غتولي عندنا دينوميناتور كومون سور 12 8 بي بلس 3 بي موديلو 2 بي اوكي. هنايا غتولي عندنا هي 2 راسين دو 2 وهنا غتولي عندنا 11 بي سور 12 اوكي موديلو 2 بي. اوكي الشباب صايبنا هنايا زد 1 سور زد 2 زد 1 فوا زد 2 بقاتنا البويسونس نديرو بويسونس اختاروا زد 1 ولا زد 2. غنختار زد 2 اوكي غنديرو زد 2 مثلا على بويسونس 4. إلا درنا زد 2 على بويسونس 4 هي لا راسين دو 2 على بويسونس 4 و 4 تولي كويفيسيون تولي هي موان 4 بي سور 4 نسامبليفيو هنا 4 مع 4 تولي عندنا زد 2 على بويسونس 4 راه هي راسين دو 2 على بويسونس 4 اللي هي 4 في الحالة هادي اوكي وهنايا عندنا موان بي موديلو 2 بي حيت هي راسين دو 2 كاري راسين دو 2 كاري و دونك 2 2 4 دونك هادي هي زد 2 على بويسونس 4. دونك شنو العملية اللي خرجنا بها هنا؟ خرجنا من هاد البيلون كامل كو نبداو من الأول كو زد 1 لقيناها هي 4 2 بي سور 3 اوكي زد 2 عرفناها بأنها راسين دو 2 موان بي سور 4 زد 1 فوا زد 2 بينا بأنها 4 racine de 2 5 pi sur 12 Z1 multiplié divisé par Z2 لقيناها هي 2 racine de 2 alors 11 pi sur 12 ok alors نقدروا من هنا نخرجوا كيستيون واحدة أخرى اوكي كيستيون اللي نخرجوا ما نساوش بأن Z1 عندها واحد لا فورم الجبريك اللي هي موان 2 بلس 2 i racine de 3 و Z2 هي 1 موان i. نزيدو كيستيون أخرى كيستيون اللي غنزيدو هنا نقولو calculer Z1 fois Z2 de forme algébrique. Alors إلا بغينا نحسبو Z1 fois Z2 اش غادي نديرو؟ غنديرو موان 2 بلس 2 i racine de 3 ونضربوها فاش؟ في 1 موان i. غنديفلوبيو عادي. الور غتولي عندنا هي موان 2 بلس 2 اي اوكي غتولي عندنا بلس 2 اي راسين دو 3 موان 2 اي راسين دو 3 كاري اوكي 2 اي كاري راسين دو 3 بروميير طون كتبها ماشي اشكال ومن بعد ندير هنا غتبقى عندنا موان 2 بلس 2 اي اوكي بلس 2 اي راسين دو 3 وهنايا تولي عندنا بلس حيت الاي كاري ايكالا موان 1 اوكي alors i carré égale moins 1 alors اش تبقى لينا هنايا تبقى لنا بلس 2 راسين دو 3 قدرنا نخرجوا الفورم الجبريك الفورم الجبريك ديالنا اي وحده على سطر اوكي شباب وهنا شحال عندنا من اي عندنا جوج دونك نفاكتوريزيو ونعزلوا لا بارتي غيال بوحدها لا بارتي ايماجينير لا بارتي غيال هي ديك جوج جذر 3 ناقص جوج هذه بارتي غيال بارتي ايماجينير سي جو مثلا هنايا نفاكتوريزي بي اش بقى لنا 2 بلس 2 راسين دو 3 اوكي عندنا جوج دونك هاد زد 1 فوا زد 2 الوغ
عندنا هي 2 racine de 3 moins 2 plus I 2 plus 2 racine de 3. شنو العلاقة ديال هاد لا ميلتيبليكاسيون؟ وبهادشي اللي درنا قبل ديال لا ميلتيبليكاسيون ديال لي فورم تريغونوميتريك ولا ديتيرميني فورم تريغونوميتريك ديال هادو. دونك هادو سون دي فورم تريغونوميتريك. اوكي شباب، هادو سون دي فورم تريغونوميتريك. اوكي هنايا فورم تريغون. اوكي الوغ هاد لي فورم تريغونوميتريك شنو عندهم؟ فورم الجبريك. هادي اللي عندنا هنايا فورم الجبريك. اوكي هادي فورم الجبريك ديالنا. كيفاش نقدروا يوتيليزيو لي دو انفورماسيون دون اون كيسيون؟ هي فاش غيقول لك اعطيني لا فالور اكزاكت، اوكي، ولا ديتيرميني الكوسينوس، اوكي، calculer le cosinus ديال 5 sur 12 par exemple. هنا غنرجعو نشوفو هاد 5 sur 12 فين كاينة أصلا. 5 sur 12 كاينة هنا عند Z1 فوا Z2. دونك غنشد لا فورم تريغونوميتريك و لا فورم الجبريك بجوجهم باش نديتيرميني هنايا الفالور اكزاكت ديال الكوسينوس. دونك هنا اش غيولي عندنا؟ عندنا الكوسينوس غتساوي عندنا Z1 فوا Z2 هنايا فورم trigonométrique, il y a 4 racines de 2, 5pi sur 12, modulo 2pi, ok. وعندنا de même, Z1 fois Z2, لقيناها, نشوف هنا شحال لقينا. Voilà, il y a 2 racines de 3 moins 2, ou 2 plus 2 racines de 3. 2 racines de 3 moins 2, 2 racines de 3 moins 2, ok, plus I, facteur 2 plus 2 racines de 3. C'est ça? C'est que 2 plus 2 racines de 3. Ok, très bien. Donc هنا اش غادي ندير؟ هاد الجوج هما اللي غيعطيوك الفالور ديال الكوسينوس. كيف ما اي اكزرسيس تحط تتمشي لارغيمون اللي مطلوب منك وتتليه فورم الجبريك مع الفورم تريغونوميتريك، تدير ليزون بيناتهم حيت اصلا ديال نفس النومبر كومبلكس. هاد النومبر كومبلكس اللي عندنا هنا راه هو هذا، دونك هادي راه خصها تساوي لنا هادي. دونك ولكن حنا ما ننساوش بان عندنا واحد المعلومه تتقول لينا بان هادي انا نقدر نقول ايكيفالونت ا 4 racines de 3 entre parenthèses cosinus 5pi sur 12 plus i sinus 5pi sur 12. متفقين على هاد القضيه هادي؟ هذا الموديول وهذا الارغيمون. تري بيان. دونك الا كانت Z1 تتساوي لنا Z2 في هاد لو كا هذا، اوكي، نقولو Z1 فوا Z2 تتساوي لينا، اوكي، 4 racine de 2 cosinus 5pi sur 12 plus i sinus, ok, 5pi sur 12, ok. Et de même, عندنا Z1 fois Z2 قلنا Z1 fois Z2 راه هي أصلا 2 racines de 3 moins 2, ok, plus i 2 plus 2 racines de 3. اوكي شباب، الور هادو متساويين. هذا اش يعني؟ نزيد نديفلوبي هنا، نقدر نشر هذا الموديل نديفلوبي مع الكوس ونديفلوبي حتى مع السين. اش غيولي عندي؟ 4 racines de 3 cosinus 5pi sur 12 plus i 4 racines de 2 pardon sinus ok 5pi sur 12. وهذا شنو تعني؟ تعني بان جوج ديال لي نومبر كومبلكس متساويين، ça veut dire la partie réelle هذه هي la partie réelle de Z1 fois Z2. De même هذه هي la partie réelle de Z1 fois Z2 بلا فورم الجبريك. دونك كيكونوا هادو متساويين. دونك هاد racine de 2 cosinus 5pi sur 12 راه هي 2 racine de 3 moins 2. دونك اش غتولي عندنا هنايا؟ نجي نكتبو غتولي عندنا دونك ولادو 4 racines de 2 cosinus 5pi sur 12 تساوي لينا 2 racines de 3 moins 2. اوكي، وحنا بغينا شنو؟ بغينا الكوسينوس. هذا اش يعني؟ ان الكوسينوس ديال 5pi sur 12 يساوي
2 racine de 3 moins 2, elle a 4 racines de 2. Il a factorisé, je vais simplifier. Racine de 3 moins 1 sur 2 racines de 2. نقدر نزيد نسامبليفي نضرب في racine de 2 الفوق racine de 2 لتحت هي racine de 6 moins racine de 2 divisé par 4. Donc هذا هو الكوسينوس ديال 5 بي sur 12. اوكي غادي نشوفو بقاتلنا هضرنا على الفورم تريغونوميتريك هضرنا على المودول لي زوبيراسيون دونك هذا بغيف sur la première partie. الور الا كانت شي حاجه اوكي من بعد نزيدوها في دوطخ فيديو دوطخ لايف نزيدو كيسيون اخرى نقدروا نزيدو على هاد لوبيراسيون هي لا ريبريزونطاسيون. هنايا بارفوا خصنا نعرفو نومبر كومبلكس زد فاش يتكتب على شكل ا بلس اي بي راه هادشي نقدروا نديروه في غوبير تسموها ليماج ديالها هي ام ام هي لافيكس ديال زد. مثال في الجيومتري كنا تنديرو لي كوردوني ديالنا لابسيس لوردوني تنقولو 1.بوين بي ا بوين فيرغول بي تري بيان دو ام. فاش تجي دير لا ريبريزونطاسيون تدير لاكسيس ابسيس هو ا ولاكسيس اوردوني هو بي وتتلقى البوان ديالك ام. في السي لا في السي تنعتبرو هذا تنسميوه لافيكس لافيكس ديال ام هو تنعتبروه زد وهاد زد عنده لابسيس وعنده لوردوني راه دو ميم هادي راه هي ا بي غير ا هو الغيال دو زد و بي هو ليماجينير دو زد. اوكي شباب دونك ا هو الغيال دو زد و بي هو ليماجينير دو زد. دون سو كا نقدر ندير نروبريزونطي اي نومبر كومبلكس كيف ما بغينا. ناخدو دي زيكزامبل ناخدو واحد عادي بمعنى فيه بارتي ريال و بارتي إيماجينير غندير 2 بلس 2 إي وناخدو واحد ريال بيور مثلا ندير 3 2 مثلا إيماجينير بيور ندير مثلا موان 2 إي. اوكي الوغ نديرو هادو نديرو لا ريبريزونطاسيون بوحدهم في الروبير بحال هاد الشكل هذا. لاكس دي زابسيس ديالنا هو الغيال ديال زد. اوكي ولاكس دي زوردوني ديما هو ليماجينير دو زد. في البلان كومبلكس نديرو غالبا او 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 1 او 2 بحال اي جي فاش تبغيو تصايبو باغي تيديرو يو في هنايا لي فيكتور يو في. بون ما تصدعوش راسكم هادي غير الباز ديالنا في السي لا باز ديال الروبير ديالنا. الوغ بغيت دابا نروبريزونطي مثلا زد ان اللي غنسميه مثلا هو لافيكس ديال ام ان. اوكي ام ان لافيكس ديالها هو زد ان. الوغ باش نشوف لابسيس خصو يكون جوج. اوكي ولوردوني خصو يكون جوج عندنا واحد ها جوج لوردوني ها واحد ها جوج هنايا يتلاقاو. اوكي هادي نسميها ام ونسميها زد ان. اوكي هنايا زد هنايا 2 هنا 3. اوكي زد 2 هي 3 هذا ما تيعنيش بان ما كاينش ليماجينير غير بحال اللي عندنا 0 اي حيت ليماجينير هنايا ايكال 0. نرجعو نطرقوا لهادي دابا من هاد البوان هادي نشوفوها كيفاش تعني الغيال 0 ليماجينير 0 ولا الغيال ايكال 0. الوغ هنا بغينا نديرو ام 2 غنمشي لابارتي غيال وناخد نيميرو 3 1 2 3. اوكي هنا 3 اي دو ميم ليماجينير ايكال 0 دونك غتكون عندنا ام 2 غتكون عندنا هنا الا كانت هادي هي ام 1 غتكون عندنا هنايا ام 2 وهاد ام 2 لافيكس ديالها هو زد. اوكي دابا غنشوفو زد 3 زد 3 موان 2 اي موان 2 اي راه بحال اللي عندك 0 موان 2 اي دونك لا بارتي ريال ايكال 0 et la partie imaginaire égale à moins 2. La partie réelle égale à 0, moins 2. هنا عندنا moins 1 وهنا شنو عندنا moins 2. اوكي وهنا شنو عندنا هنايا بالنسبة لهادي هي M3 دونك عندك هنايا moins 2 هادي هي M3 اللي هي Z3 لافيكس ديال Z3. فوق كيفاش نديرو لا ريبريزونطاسيون في الروبير في البلان وكنا درنا هادي في الكلاس ديالنا في الاقسام غنكون درتو مع الاساتذه ديالكم. بيان نزيدو هاديك لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير. اوكي تبقى معايا هنا شاك نومبر كومبلكس كيف ما كان
Z تكتب على شكل partie réelle plus I partie imaginaire. إلا قلنا Z appartient à R ça veut dire réel pur ça veut dire l'imaginaire هذا ما كاينش هذا تعني بأن B تتساوي لنا زيرو مفهوم يعني باش يكون Z appartient à R خاص l'imaginaire يساوي لنا زيرو l'imaginaire de Z ما كاينش فاش نقولوا Z وتتكتب عندكم في l'exercice مثلا Z appartient à IR. C'est quoi IR? I et B. B appartient à R mais I. Ça veut dire que l'imaginaire pur هذا. Imaginaire pur, ça veut dire que la partie réelle ديالو égale à 0. réel ديال Z تساوي لينا 0. اوكي الشباب الوغ هذه ريفيزيون صغيرة بالنسبة للكومبلكس بارتي 1 باقا عندنا البارتي 2 غتكون ابخي 2 جور ان شاء الله نديرو البارتي 2 دونك موعدنا lundi prochain ان شاء الله بعد الفطور نفس التوقيت غنديرو البارتي 2 والبارتي 3 غادي نخليوها حتى لو فوندردي دابخي اللي غادي نديرو فيها لو موتيسي والغوتاسيون ترانسلاسيون. دونك لا بارتي 2 غادي تكون بالنسبه لي تريونغل لي بوين الينيي و لي زيكواسيون دو سكوند دوغري غادي نديروها بالنسبه للاندي بروشان ان شاء الله. دونك تنتمنى انكم تعاودوا هذا الشيء هذا concernant l'exercice ولا لي كيسيون في القسم ان شاء الله لي زيكزارسيس ديالكم لي كيسيون ديالكم خذوا دي نوت ولا كانوا شي كيسيون القسم ان شاء الله نجاوبوا عليهم. على بروشين ان شاء الله.